بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه مربع بغرزة الأناسة. وهنا غرزة الأناسة شكلها حلو جدا ومميز زي ما انت شايفة، كل ضلع فيه 2 من الأناسة عاطين المفرش شكل جميل. أنا هنا اشتغلت المفرش بخيط اسمه روما، والخيط ده تقليد لخيط إليس ديفا، واشتغلته بإبرة مقاس 2 الستانلس. أخد مني حوالي 33 جرام من الخيط، يعني بشلة واحدة هتعملي 3 مفارش. أما طول الضلع فيه فطلع 28 سنتي. أما هنا فاشتغلته بخيط غزل رقم 6 وإبرة مقاس 7 الستانلس. أخد مني حوالي 28 جرام من الخيط، وطول الضلع فيه حوالي 31 سنتي، يعني أقل في الخيط وأكبر في المقاس، لأن خيط الغزل بيرمي معانا في الشغل وفتلته خفيفة. انت هنا تقدري تشتغلي المفرش لنيش أو لترابيزة صغيرة، ولو حبيتي تشتغلي الخدادية كخدادية هتشتغليه بخيوط أسمك هيكبر معاكي في المقاس. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود. تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. هتشتغلي 2 عمود بلفة، 1 2. فكده بقى عندنا يعتبر 3 أعمدة بلفة، باعتبار إن ال3 سلاسل الأول عمود. سلسلتين 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. سلسلتين 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. سلسلتين و3 أعمدة بلفة، 1 2 3. كده وصلنا لآخر السطر. هنشتغل سلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. تدخلي كده على السلسلة اللي فوق وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليك. ده كده السطر الأول عندنا. الجزء فيه بيتكرر 4 مرات. احنا عندنا المفرش مربع، فالجزء بيتكرر في السطر 4 مرات، والجزء كان عبارة عن 3 أعمدة سلسلتين متكررين 4 مرات، 1 2 3 4. بعد كده بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، 1 2 3، وبتدخلي جوه تالت سلسلة اللي قفلنا فيها بمنزلقة تشتغلي عمود. فكده على أول عمود اشتغلنا عمودين باعتبار ال3 سلاسل أول عمود. على تاني عمود بتشتغلي عمودين، 1 2، وعلى التالت عمودين، 1 2. كده اشتغلنا على كل عمود عمودين، فبقى عندنا 6 أعمدة باعتبار إن ال3 سلاسل أول عمود. 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري الجزء اللي هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي على كل عمود من ال3 عمودين، 1 2، على التاني عمودين، 1 2، فكده بقوا 4. على التالت عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. بعدهم 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري. يبقى الجزء في السطر التاني عبارة عن 6 أعمدة، عمودين على كل عمود من ال3 اللي تحت، وبعدين 3 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التالت بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، باعتبارهم عمود اشتغلنا على أول عمود من 6.
بعد ال3 سلاسل بتشتغلي سلسلة، ودي هتبقى فرق ما بين العمود واللي بعده. يعني في أول السطر اشتغلنا 4 سلاسل، 3 عمود وسلسلة فرق. هتشتغلي على تاني عمود عمود، وبعد العمود سلسلة، على التالت عمود وسلسلة، على الرابع عمود وسلسلة، على الخامس عمود وسلسلة، وعلى السادس بتشتغلي عمود. فكده بقى عندنا فوق ال6 أعمدة، 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. عندنا 5 من السلسلة، 1 2 3 4 5. بعد العمود رقم 6 بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. الجزء هيبقى عبارة عن 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. على أول عمود بتشتغلي عمود وبعده سلسلة، على التاني عمود وسلسلة، كده 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6. احنا هنا هيكون عندنا فوق كل 6 أعمدة أناناسة. بعد العمود السادس بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتكرر. يبقى الجزء عبارة عن 6 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبعد العمود السادس 5 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي ال6 أعمدة اللي ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، بدل ما بنشتغل 5 سلاسل هتشتغلي سلسلتين، 1 2، وتاخدي لفة على الإبرة، وعلى تالت سلسلة 1 2 3 بتدخلي كده وبتشتغلي عمود بلفة، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود واللي بعده. واحنا كده برضه يعتبر اشتغلنا 5 سلاسل، بس اشتغلنا بالطريقة دي عشان نبقى في نص السلاسل وما نحتاجش نشتغل منزلقات. ده كده شكل السطر التالت. السطر الرابع هيبقى أول سطر في الأناناسة. فاحنا هنا هنشتغل صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وغرزة الكلاستر هنا من عمودين بلفة. أول حاجة بترتفعي سلسلتين، تاخدي لفة على الإبرة وتدخلي كده على الطرفين كده بتوع العمود، يعني كأننا بنشتغل على العمود. تشتغلي عمود بلفة. السلسلتين عمود دول تاني غرزة كلاستر معانا. هنيجي في آخر السطر نكمل. بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنبدأ في الأناناسة. الأناناسة بنشتغل غرزة حشو جوه السلسلة، بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو جوه السلسلة، 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو جوه السلسلة اللي بعدها، و3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو. ده كده أول سطر في الأناناسة. أول سطر في الأناناسة عندنا ال3 سلاسل متكررين 4 مرات، 1 2 3 4، ما بين كل 3 سلاسل واللي بعدهم عندنا غرزة حشو. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ويبدأ بقى الجزء يتكرر معاكي. اللي أنا هشتغله معاكي ده هو اللي بيتكرر معاكي من أول ال5 سلاسل. هندخل جوه تالت سلسلة، يعني اللي في النص هتعدي 1 2، وجوه اللي في النص كده هتشتغلي غرزة كلاستر، وغرزة الكلاستر من عمودين بلفة. بتشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، على نفس السلسلة بتدخلي تشتغلي تاني عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، تدخلي تاني على نفس السلسلة اللي هي رقم 3، تشتغلي غرزة الكلاستر التانية، تشتغلي العمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، والعمود التاني تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. عندك 3 لفات بتاخديهم ال3 مع بعض. فكده اشتغلنا صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وغرزة الكلاستر من عمودين بلفة. تمام. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنشتغل في الأناناس. الأناناسة بنبدأ جوه السلسلة، بتشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو، 1 2 3، غرزة حشو جوه السلسلة،
1 2 3 غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو. بعد كده بقى بتشتغلي الخمس سلاسل 1 2 3 4 5، وده بداية التكرار معاكي. يبقى التكرار عبارة عن 5 سلاسل صدفة، 5 سلاسل، وبعدين بنشتغل في الأناناس. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول 5 سلاسل لحد غرزة الحشو الأخير. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي الخمس سلاسل اللي بعد آخر غرزة حشو، هنا كان فاضل لنا غرزة الكلاستر الأولى. هتدخلي كده على العمود تحت اللفتين بتوعه وتشتغلي غرزة كلاستر. هتشتغلي كده عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، والعمود التاني تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر الأولى. فاضل الثلاث سلاسل. هنا بقى مش هنشتغل 3 سلاسل، هتشتغلي سلسلة وهتاخدي لفة على الإبرة وعلى العمود بتسيبي السلسلتين وبتدخلي كده على العمود تشتغلي نص عمود، تاخدي الثلاث لفات مع بعض بسحبة واحدة. كده برضو يعتبر اشتغلنا 3 سلاسل، بس عشان دايما نبقى في نص السلاسل وما نحتاجش نعمل منزلقات. ده كده شكل السطر الرابع. السطر الخامس بدايته بترتفعي سلسلتين عشان هنشتغل غرزة كلاستر. هترتفعي سلسلتين وتشتغلي عمود. احنا هنا جوه الثلاث سلاسل هنشتغل 3 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. دي كده التانية. هنيجي في اخر السطر ونشتغل الاولى. بعد غرزة الكلاستر 1 2 3 3 سلاسل، وتدخلي تاني تشتغلي غرزة الكلاستر، ودي كده التالتة. هنيجي في اخر السطر ونشتغل الاولى فيكملوا 3. بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. التكرار هيبدأ معاكي من أول 5 سلاسل اللي هشتغلهم معاكي. تمام. احنا عندنا الجزء بيتكرر 4 مرات، بدايته هي ال5 سلاسل. هتدخلي جوه الثلاث سلاسل تشتغلي غرزة حشو، وده كده تاني سطر في الأناناس. 3 سلاسل 1 2 3، وتدخلي جوه الثلاث سلاسل اللي بعدهم تشتغلي غرزة حشو. 3 سلاسل 1 2 3 غرزة حشو جوه السلاسل، 1 2 3 غرزة حشو جوه السلاسل. وبعد الأناناسة كده خلاص احنا خلصنا الأناناس. هنشتغل بعدها 5 سلاسل 1 2 3 4 5. فكده السطر التاني من الأناناسة بقى قال له عدد السلاسل، وبقى الثلاث سلاسل مكررين 3 مرات 1 2 3. بعد ال5 سلاسل 1 2 3 4 5 بنشتغل جوه الثلاث سلاسل بتوع الصدفة 3 غرز كلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. فهتدخلي كده وتشتغلي غرزة الكلاستر الأولى. انت خلاص عرفتي طريقتها، وهنا من عمودين. تمام. بعد كده 3 سلاسل غرزة الكلاستر التانية، تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي غرزة الكلاستر التالتة. فكده بقى عندنا 3 من غرز الكلاستر 1 2 3، وعندنا 2 من الثلاث سلاسل. بعد ما اشتغلتي غرزة الكلاستر بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5، ونكرر الأناناس. يبقى عندك التكرار من أول ال5 سلاسل لحد غرزة الكلاستر. تمام. بداية التكرار بقى بيبقى هو ال5 سلاسل. هتكرري كده وحاجة اشتغل معاكي آخر غرزة كلاستر اللي هي الأولى من التلاتة. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل بتدخلي جوه السلاسل اللي هي كانت عندنا آخر النص عمود، بتشتغلي تحتيه كده غرزة كلاستر من عمودين. دي كده غرزة الكلاستر الأولى. كده كملوا 3. الثلاث سلاسل هنشتغل في الأول سلسلة، وهتدخلي على العمود تشتغلي نص عمود. فكده اعتبر اشتغلنا الثلاث سلاسل. تمام. وده كده شكل السطر. السطر السادس بدايته هتشتغلي غرزة كلاستر. هترتفعي سلسلتين 1 2 وتشتغلي العمود بلف. احنا عندنا هنا 2 من الثلاث سلاسل. جوه اول 3 سلاسل هنشتغل صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. دي كده التانية. هنيجي في اخر السطر ونشتغل الاولى ونشتغل الثلاث سلاسل بالطريقة اللي بنشتغلها في اخر السطر. بعد كده بتشتغلي 7 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7، وتدخلي جوه الثلاث سلاسل رقم 2 تشتغلي نفس الصدفة من غرزتين كلاستر بينهم 3 سلاسل. فبتشتغلي غرزة الكلاستر الأولى
و3 سلاسل، 1 2 3 وغرزة الكلاستر التانية. دي كده الصدفة. تمام. هنيجي في اخر السطر نشتغل غرزة الكلاستر 3 سلاسل، فكده تكمل الجزء ده. بعد كده هنبدأ بقى التكرار، يعني هنا بقى هيبدأ معاكي التكرار اللي انا هشتغله معاكي ده، هو ده بداية التكرار. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 اللي بيبقوا قبل الأناناسة. ندخل جوه 3 سلاسل أناناسة، نشتغل حشو 3 سلاسل، حشو جوه 3 سلاسل اللي بعدهم 3 سلاسل وحشو. فكده قلت عدد سلاسل الأناناسة وبقى عندنا 2 من ال3 سلاسل. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 وندخل جوه أول 3 سلاسل نشتغل صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. كده غرزة الكلاستر الأولى 3 سلاسل، 1 2 3 غرزة الكلاستر التانية. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 وبتدخلي جوه 3 سلاسل رقم 2 بتشتغلي الصدفة اللي هي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، فبتشتغلي غرزة الكلاستر 3 سلاسل غرزة كلاستر. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من اول 5 سلاسل اللي قبل الاناناسة لحد الصدفة. تمام. بعد كده بقى بتبدأي تكراري، فبتشتغلي 1 2 3 4 5 سلاسل وتشتغلي في الاناناسة وتكرري. احنا دايما بيبقى عندنا قبل الاناناسة 5 سلاسل وبعدها 5 سلاسل. تمام. هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل اللي بعد الاناناسة هنشتغل غرزة الكلاستر الاولى. هتشتغلي كده عمودين، بتاخدي من كل عمود لفة وتسيبيها على الابرة وتاخدي اللفات، وفي الاخر بنشتغل بدل السلاسل ال3 سلاسل سلسلة وبتقفلي بنص عمود على العمود. ده كده شكل السطر. السطر السابع بدايته هنشتغل نص غرزة الكلاستر، فهترتفعي سلسلتين وتشتغلي عمود بلفة. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر. بعدها هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 وهندخل جوه ال7 سلاسل نشتغل 5 أعمدة بلفة. 1 2 3 4 5 سلسلتين 1 2 و5 أعمدة. 1 2 3 4 5. يبقى كده احنا جوه ال7 سلاسل اشتغلنا 5 أعمدة. 1 2 3 4 5 سلسلتين 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 وتشتغلي الصدفة اللي هي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. غرزة كلاستر 3 سلاسل غرزة كلاستر. هنشتغل 5 سلاسل ودي بداية التكرار معاكي. 1 2 3 4 5 وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. كده الأناناسة خلصت معانا. ده كده شكلها زي ما انت شايفة كده خلصت معانا خالص. بعد الأناناسة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. الجزء ده بقى بيبقى عندك غرزة صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل وبعد الصدفة عندك 3 سلاسل وجوه ال7 سلاسل بتشتغلي 5 أعمدة سلسلتين 5 أعمدة. 1 2 3 4 5 وسلسلتين 5 أعمدة. يبقى
جوه السبع سلاسل اشتغلنا 5 أعمدة، سلسلتين 5 أعمدة. هتشتغلي 3 سلاسل بيفصلوا ما بين الأعمدة وما بين الصدفة، وتشتغلي الصدفة غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. ويبدأ بقى معاكي التكرار من ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5 بتكرري، وهيبقى عندك هنا واحدة بس من ال3 سلاسل. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال5 سلاسل لحد الصدفة اللي بعد ال3 سلاسل. تمام، هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل هنشتغل غرزة الكلاستر. هتدخلي كده وتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، وبعد كده بتشتغلي سلسلة وتقفلي بنص عمود على العمود. تدخلي كده على العمود وتشتغلي بنص عمود. ده كده شكل السطر عندك. احنا كده خلصت معانا الأناناسة دي، وهيكون هنا فوق الأعمدة هنا أناناسة، وفوق الأعمدة هنا أناناسة، يعني هيبقى الضلع فيه أناناستين. تمام. السطر الثامن بدايته هترتفعي السلسلتين وهنشتغل عمود، فكده اشتغلنا تاني غرزة كلاستر. هتشتغلي 3 سلاسل. عندنا هنا 5 أعمدة، هنشتغل على أول عمود منهم عمودين، 1 2 بتزود على أول عمود. بعد كده هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، فكده بقى عندنا 5 أعمدة. على العمود الخامس بتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 7 أعمدة، يعني هتتكون عندنا هنا أناناسة أكبر من دي بسطر. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل اللي هما هيفصلوا بين الأناناسة والأناناسة، 1 2 3، وتشتغلي 7 أعمدة. على أول عمود بتشتغلي عمودين، 3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده 3 4 5. على العمود الخامس عمودين، كده 6 7. ده كده الشكل عندك. تمام. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي الصدفة رقم 2 اللي هي بعد ال3 سلاسل. والصدفة عرفتي ان هي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي جوه ال3 سلاسل غرزة حشو، 1 2 3 4 5، وهنبدأ التكرار. تمام. احنا هو ده الجزء اللي بيتكرر معانا، ما عدا بس ان احنا هنا هيبقى عندنا الصدفة كاملة. فانت هتدخلي كده وتشتغلي الصدفة اللي هي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. هتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي زي ما اشتغلنا هنا كده. هتشتغلي كده فوق ال5 أعمدة 7 أعمدة، وبعدين 3 سلاسل، 7 أعمدة 3 سلاسل، وبعدين بتشتغلي الصدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، وبتكرر. يبقى الجزء ده اللي بيتكرر معاكي. تمام. زائد بس ان احنا هنا هتبقى الصدفة كاملة. هتكرري كده ونيجي نكمل. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي الجزء الأجزاء وكملتيها واشتغلتي ال5 سلاسل، هندخل نكمل أول غرزة كلاستر. هتشتغلي غرزة الكلاستر وسلسلة ونص عمود بنشتغله على العمود، وده كده شكل السطر عندي. السطر التاسع بدايته هنشتغل غرزة الكلاستر، فهترتفعي سلسلتين وتشتغلي العمود. هنيجي آخر السطر ونكمل الصدفة. الصدفات دي بتبقى فوق بعض بالشكل ده. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، يعني هنا ما بين الصدفة والأعمدة بقى عندنا 4 سلاسل. هنشتغل هنا على كل عمود عمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فهنشتغل كده عمود سلسلة، كده 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5 سلسلة 6 سلسلة 7.
دول بقى اللي هيبقى فوقيهم الأناناسة. بقى عندنا 7 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. الجزء ده كده اللي فوق ال3 سلاسل هنشتغل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. ونرجع تاني نشتغل ال7 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هيبقى عندك هنا أناناسة وهنا أناناسة. هتشتغلي كده على كل عمود عمود وبعده سلسلة، كده 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7. عندنا 7 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، يعني عندنا 6 من السلسلة. 1 2 3 4 5 6. تمام. بعد كده هتشتغلي 4 سلاسل بعد الصدفة، 4 سلاسل، وهنا برضو قبل الصدفة 4 سلاسل. 1 2 3 4 ونشتغل الصدفة. غرزة كلاستر، 3 سلاسل، غرزة كلاستر. تمام. ده كده الشكل عندك، وده الجزء اللي بيتكرر معاكي، بس الفرق هنا ان هيبقى فيه غرزة الكلاستر الاولى والثلاث سلاسل. تمام. فهنا بقى هنعدي من فوق الاناناسة، هيبقى عندك صدفة 3 سلاسل ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ الجزء يتكرر. ده بداية الجزء اللي بنيجي بقى هنا هنكمله لما نيجي في اخر السطر. هتشتغلي غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، يعني صدفة. وبعد الصدفة 4 سلاسل. تمام. زي ما انت شايفة كده هنبدأ نكرر، فانت هتكرري يعتبر كده هنقول صدفة، كأن دي صدفة بقى عندنا من أول الصدفة لحد ال3 سلاسل. هتكرري كده، والجزء زي ما انت عارفة بيتكرر معانا 4 مرات في السطر. آخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي الصدفة وبعدها ال3 سلاسل اللي بيعدوا من فوق الأناناسة، هنشتغل غرزة الكلاستر. غرزة كلاستر وسلسلة ونص عمود على العمود، زي اخر كل سطر كده بنكمل الصدفة. فده كده شكل السطر. تمام. السطر العاشر بدايته هنا برضو هيبقى عندنا الصدفة، فهنرتفع سلسلتين ونشتغل العمود. تمام. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر التانية. التكرار هيبدأ معاكي من أول ما هشتغل معاكي دلوقتي. تمام. احنا عندنا هنا هيبقى في أناناسة وهنا أناناسة. قبل الأناناسة بيبقى في 5 سلاسل وبعدها 5 سلاسل، فهنشتغل بعد الصدفة يعتبر 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. تمام. وهتدخلي جوه السلسلة تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو، 1 2 3، 3 سلاسل حشو بنشتغلها جوه السلسلة. 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو. فكده احنا عندنا ده السطر الأول في الأناناسة. عندنا من ال3 سلاسل 5، 1 2 3 4 5. تحت كان أول سطر في الأناناسة 4، يعني هنا دي أكبر واحدة. بعد كده هتشتغلي ال5 سلاسل اللي بيبقوا بعد الأناناسة، وهنا عندنا 7 سلاسل. هندخل جوه ربع سلسلة يعني اللي في النص. 1 2 3 4، وبنشتغل صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. غرزة كلاستر، 3 سلاسل، وغرزة كلاستر. يبقى جوه ال7 سلاسل بنشتغل جوه ربع سلسلة اللي هي بتبقى في النص، عشان يبقى الشغل في النص كده، صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبنشتغل الأناناسة رقم 2 طلع فيه أناناستين. تشتغلي حشو 3 سلاسل، حشو 3 سلاسل، حشو 3 سلاسل، حشو 1 2 3 حشو، 1 2 3 حشو. كده عندنا برضو 5 من ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5.
هنا بقى الصدفتين دول هيقفلوا كده على الأناناسة دي، فهيبقى الصدفتين ورا بعض مفيش فرق سلاسل بينهم. هتشتغلي الصدفة في الأول غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وتتنقلي على الصدفة اللي بعدها على طول، يعني تعدي من فوق السلاسل كده ال3 دول، تدخلي على طول على الصدفة اللي بعدها، تشتغلي الصدفة غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. فكده الصدفتين ورا بعض مفيش فرق سلاسل بينهم. تحت كان في فرق سلاسل، اما هنا مفيش. تمام. بعد كده بقى بيبدأ معاكي التكرار 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي في الأناناسة. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال5 سلاسل اللي قبل الأناناسة لحد الصدفة التانية. تمام، زي ما انت شايفة الصدفتين ورا بعضهم. تمام، وهنا سهلة وبسيطة، هنا 5 سلاسل وهنا 5 سلاسل، هنا 5 سلاسل، هنا 5 سلاسل، يعني ما بين الصدفة والأناناسة 5 سلاسل، وما بين الأناناسة والصدفة 5 سلاسل. هتكرري بقى الجزء ده كده لحد ما توصلي لحد آخر السطر، وبنيجي نقفل السطر دايما مع بعض. آخر السطر العاشر بعد ما اشتغلتي الصدفة بنروح على طول ونكمل الصدفة اللي بدأناها في أول السطر، يعني مفيش فرق سلاسل ما بين الصدفتين. هتشتغلي كده غرزة الكلاستر والسلسلة والنص عمود على العمود. تمام، الصدفتين بقوا ورا بعض. السطر ال11 هنشتغل نفس الطريقة، هترتفعي السلسلتين وتشتغلي العمود التاني. تمام، فكده اشتغلنا ارتفاع سلسلتين عمود باعتباره غرزة كلاستر. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، دول بيبقوا دايما قبل الأناناسة وبعدها. ونشتغل في الأناناسة جوه السلاسل، جوه أول 3 سلاسل غرزة حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل وحشو. ده كده السطر التاني من الأناناسة. عندنا فيه من ال3 سلاسل 1 2 3 4، بيقلوا 3 سلاسل في كل سطر، واحدة من ال3 سلاسل. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. انتي بداية التكرار عندك بيبدأ من أول ال5 سلاسل اللي قبل الصدفة اللي قبل الأناناسة الأولى. هتدخلي كده وجوه الصدفة اللي ما بين الأناناسة والأناناسة هنشتغل 3 من غرزة الكلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. فهتشتغلي غرزة الكلاستر الأولى تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل، غرزة الكلاستر التانية تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل، وغرزة الكلاستر التالتة. كده بقى عندنا 1 2 3 من غرزة الكلاستر و2 من ال3 سلاسل، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 اللي هما قبل الأناناسة رقم 2. وبعد كده بنشتغل في الأناناسة حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 حشو جوه ال3 سلاسل، حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 حشو جوه ال3 سلاسل. فكده عندنا 1 2 3 4 من ال3 سلاسل، يعني الأناناسة دي هي نفسها بتتكرر. تمام، ده كده بيبقى الشكل الأناناسة وما بينها الصدفات. تمام، بعد كده هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهنشتغل الصدفة اللي هي من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل، وبعدها 3 سلاسل، 1 2 3، ونشتغل غرزة الكلاستر اللي بعدها. يعني هنا بقى غرزة الكلاستر ما بين الصدفة، ما بين الصدفة والصدفة عندنا 3 سلاسل. يبقى كده ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال5 سلاسل. تمام، لحد الصدفة رقم 2. احنا عندنا الصدفة دي بتبقى واحدة قبل الأناناسة وواحدة بعدها، هما هنا كانوا قربوا من بعض، بعد كده بقى هيرجعوا يبقى في فرق شغل ما بينهم. تمام، فانتي هتكرري كده من أول ال5 سلاسل لحد الصدفة. هتشتغلي بقى 5 سلاسل أناناسة وبتكرر، هتكرري كده ونرجع نقفل السطر مع بعض.
آخر السطر 11 بعد ما اشتغلتي الصدفة واشتغلتي الثلاث سلاسل هنشتغل غرزة الكلاستر وسلسلة نص عمود بعتبرهم 3 سلاسل. فده كده بقى عندنا صدفة وبعدها 3 سلاسل وبعدين الصدفة. السطر ال 12 السطر ال 12 هنشتغل نص الصدفة، فهترتفعي السلسلتين وتشتغلي العمود ودي كده تاني غرزة كلاستر معانا. بعدها 5 سلاسل 1 2 3 4 5. التكرار هيبدأ معاكي من أول ال5 سلاسل. تمام. هتشتغلي بعد كده في الأناناس جوه السلاسل بتشتغلي حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو. فكده ال3 سلاسل بقوا مكررين 3 مرات 1 2 3 زي ما انت شايفه بيقلوا كل ما بنكرر السطور. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. هندخل هنا جوه اول 3 سلاسل نشتغل صدفه من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. بعد الصدفة هتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وتشتغلي جوه ال3 سلاسل رقم 2 صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. زي ما انت شايفة كده الصدفة دي معانا هي صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. اشتغلنا هنا 5 سلاسل بين الصدفة واللي بعدها 5 سلاسل. هتاخدي بعد كده اللفة هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل 1 2 3 4 5 ونشتغل في الأناناس رقم 2 حشو 3 سلاسل حشو 3 سلاسل 1 2 3 حشو 1 2 3 حشو. كده اشتغلنا الأناناس رقم 2. تمام. احنا عندنا في السطر كده المسافة هتبقى دايما 5 سلاسل، يعني ما بين الصدفة وما بين الأناناسة 5 سلاسل، ما بين الصدفة واللي بعدها 5 سلاسل. تمام. وهنا برضه هيبقى ما بين الصدفتين 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وبتشتغلي الصدفة، يعني مفيهوش لخبطة كله 5 سلاسل. كده اشتغلنا الصدفة. هنشتغل بعدها 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وتشتغلي الصدفة اللي بعدها. تمام. وتكرري بقى 5 سلاسل أناناسة، يبقى التكرار عندك من أول ال5 سلاسل اللي قبل الأناناسة وبتشتغلي. وهنا بقى تاخدي بالك إن هيبقى عندك صدفتين ما بينهم 5 سلاسل. تمام. وهتشتغلي الأناناسة وهنا هيبقى عندك صدفة والصدفة اللي بعدها برضو عندك بعد ما بينهم 5 سلاسل. زي ما انت شايفة كده الفروقات كلها 5 سلاسل 5 سلاسل اهو 5 5 5 5 5. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال 12 بعد ما كررتي واشتغلتي الصدفة وبعدها ال5 سلاسل هنشتغل غرزة الكلاستر اللي دايما بتبقى معانا في آخر السطر، غرزة كلاستر وبنقفل بسلسلة نص عمود على العمود. وده كده شكل السطر ال 12. السطر ال 13 بدايته هنشتغل غرزة الكلاستر اللي بتبقى دايما معانا في أول السطر، عبارة عن سلسلتين وعمود بلف. بعدها بنشتغل 5 سلاسل اللي بيبقوا قبل الأناناسة، والتكرار بيبدأ معاكي من أول ال5 سلاسل دول. هتشتغلي سلسلة 2 3 4 5 ونشتغل في الأناناسة. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو 3 سلاسل غرزة حشو. فكده قالوا معانا ال3 سلاسل وبقى عندنا 2 بس من ال3 سلاسل. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل اللي بيبقوا بعد الأناناسة. عندنا هنا صدفة بندخل جوه ال3 سلاسل نشتغل الصدفة، غرزة كلاستر 3 سلاسل غرزة كلاستر. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. احنا هنا عندنا ال5 سلاسل اللي ما بين الصدفتين اللي هما ما بين الأناناسة والأناناسة. تمام. هنشتغل على تالت سلسلة منهم عمود
سلسلتين عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة جوه ال3 سلاسل، تشتغلي صدفة من غرزتين كلاستر ما بينهم 3 سلاسل. تمام. فاحنا كده عندنا هنا كان أناناسة، والأناناسة اللي بعدها هنا في السطر ده كان عندنا صدفة، 5 سلاسل صدفة. جوه تالت سلسلة اشتغلنا عمود، سلسلتين عمود. تمام. تاخدي بالك كده ان العمود سلسلتين عمود بيبقوا فوق تاني غرزة كلاستر من التلاتة. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل اللي بيبقوا قبل الأناناسة، 1 2 3 4 5، وبنشتغل الأناناسة التانية. تشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو. فكده برضو عندنا في الأناناسة التانية 2 من ال3 سلاسل، 5 سلاسل اللي بيبقوا فوق اللي بيبقوا بعد الأناناسة. وهنا بقى هنشتغل عندنا صدفتين ما بينهم 5 سلاسل. هنشتغل الصدفة جوه ال3 سلاسل الصدفة، غرزة كلاستر، 3 سلاسل، غرزة كلاستر. وهنا عندنا كده كان عندنا هنا 3 سلاسل وبعدين 5 اللي هم فوق الأناناسة اللي كانت عندنا في الأول. هنشتغل هنا بقى 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وتشتغلي الصدفة. بعد الصدفة بيبدأ معاكي التكرار. تشتغلي بقى 5 سلاسل أناناسة وبتكرري. يبقى احنا هنا ما بين الأناناستين الجزء ده كده تمام، عندنا فيه عمود، سلسلتين عمود فوق ال5 سلاسل اللي كانوا ما بين الصدفة واللي بعدها. أما هنا ما بين الصدفة واللي بعدها كانت تحت فيه 5 سلاسل، هنا بقوا 7. تاخدي بالك كده وانتي بتكرري. تمام. هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر، ونيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي الصدفة وبعدها 7 سلاسل، هتشتغلي غرزة الكلاستر وبتقفلي بسلسلة نص عمود على عمود. زي ما انت شايفة هنا عندنا 7 سلاسل. تمام. أما هنا عندنا عمود، سلسلتين عمود. السطر 14 بدايته هترتفعي سلسلتين وهنشتغل العمود بلفة. بعد كده هنبدأ نشتغل ال5 سلاسل ونشتغل في الأناناسة. فهتشتغلي 1 2 3 4 5 5 سلاسل، ودول بداية التكرار معاكي. بتشتغلي في الأناناسة الأولى فبتشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، غرزة حشو. كده بقى عندنا واحدة بس من ال3 سلاسل. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، زي ما انت شايفة 5 قبلها و5 بعدها، وبنشتغل الصدفة. غرزة كلاستر، 3 سلاسل، غرزة كلاستر. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي على تالت سلسلة تشتغلي عمود، سلسلتين عمود، عمود، سلسلتين عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، جوه السلسلتين اللي ما بين العمود والعمود بتشتغلي عمود، سلسلتين عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعندنا هنا ال5 سلاسل اللي بعد العمود سلسلتين عمود. هتدخلي على تالت سلسلة تشتغلي عمود، سلسلتين عمود. ده كده بيبقى الشكل عندك. تمام. عندنا من العمود سلسلتين عمود 3، 1 2 3. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الصدفة.
يبقى ده كده الجزء اللي كان ما بين الصدفتين اللي قبل الأناناسة واللي بعدها. يعني هنا عندنا أناناسة وأناناسة ما بينهم كده بقى عندنا 1 2 3 من العمود سلسلتين عمود. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل في الأناناسة رقم 2، فبيبقى عندنا سلسلة 3 سلاسل حشو، يعني بقت واحدة بس من ال3 سلاسل. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعندنا هنا صدفتين اللي كان ما بينهم 7 سلاسل. هتشتغلي الصدفة بعد الصدفة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي على ربع سلسلة يعني اللي في النص عمود سلسلتين عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة. بعد الصدفة يبدأ معاكي التكرار، بتشتغلي 5 سلاسل وتشتغلي في الأناناس. تمام، يبقى ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال5 سلاسل اللي قبل أول أناناسة لحد الصدفة. تمام، وزي ما انت شايفة الصدفة دي كده والصدفة دي كده، دي هتبقى ماشية بالشكل ده ودي ماشية بالشكل ده. تمام، يعني قبل الأناناسات كده وبعدها هيبقى بالشكل ده معاكي. تمام، فانت دلوقتي هتبقي واخدة بالك ان ما بين الأناناستين عندنا 3 من العمودين ما بينهم سلسلتين، اما هنا فوق الأناناسة اللي كانت صغيرة عندك واحدة بس من العمود سلسلتين عمود. هتكرري بقى كده بالشكل ده لحد آخر السطر. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي على ربع سلسلة عمود سلسلتين عمود وبعدها 5 سلاسل، هنشتغل غرزة الكلاستر اللي بتبقى في آخر السطر، ونقفل بسلسلة نص عمود على العمود. السطر ال15 بدايته بترتفعي السلسلتين وتشتغلي العمود، ونبدأ هنا بقى في ال5 سلاسل، والتكرار هيبدأ معاكي من أول 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. احنا كده الأناناسة خلصت معانا في السطر اللي تحت خلاص. 1 2 3 4 5، وندخل نشتغل صدفة جوه ال3 سلاسل. فكده احنا بقى عندنا 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل اللي هما فوق الأناناسة. الأناناسة خلصت خلاص. هتشتغلي 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، وعندنا هنا 5 سلاسل. هتدخلي على تالت سلسلة تشتغلي عمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هنا مش بنشتغل جوه سلسلتين زي تحت، هنشتغل على ال5 سلاسل بس. هتدخلي كده على تالت سلسلة من ال5 تشتغلي عمود سلسلتين عمود، جوه كل واحدة من ال5 سلاسل هنشتغل عمود سلسلتين عمود. فهتشتغلي 5 سلاسل وتروحي كده تسيبي العمود سلسلتين عمود وتدخلي على تالت سلسلة من ال5 سلاسل تشتغلي عمود سلسلتين عمود. خمس سلاسل، 1 2 3 4 5، تسيبي العمود سلسلتين عمود وتدخلي على تالت سلسلة من ال5 تشتغلي عمود سلسلتين عمود. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة. غرزة كلاستر، 3 سلاسل، غرزة كلاستر. يبقى احنا في الجزء ده زي ما انت شايفه كده اشتغلنا جوه ال5 سلاسل بس، ما اشتغلناش تحت بس اللي اشتغلنا جوه السلسلتين. اما هنا اشتغلنا جوه ال5 سلاسل، اشتغلنا على تالت سلسله من كل 5 سلاسل عمود سلسلتين عمود. فبقى عندنا 1 2 3 4 من العمود سلسلتين عمود، وعندنا 1 2 3 4 5 من ال5 سلاسل. تمام.
هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو، 5 سلاسل، وتشتغلي الصدفة. ده كده شكل الأناناسة. هنا زي ما انت شايفة كده بقى عندنا آخر الأناناسة فوقيها في غرزة حشو، وهنا فوقيها في غرزة حشو. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، وهنا برضو هنشتغل جوه ال5 سلاسل. هتشتغلي على تالت سلسلة، تدخلي جوه تالت سلسلة كده وتشتغلي عمود، سلسلتين عمود، 5 سلاسل. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتدخلي كده على تالت سلسلة، 1 2 3، تشتغلي عمود، سلسلتين عمود، 5 سلاسل، وتشتغلي الصدفة. تمام. يبقى احنا هنا عندنا فوق الجزء اللي كان فوق الأناناس اهو، تمام، عندنا 2 بس من العمود، سلسلتين عمود، 1 2، وعندنا 3 من ال5 سلاسل. اما هنا اللي عندنا 4. تمام. تاخدي بالك كده وانتي شغاله. يبقى التكرار عندك بيبدأ من اول 5 سلاسل اللي قبل الأناناسة الأولى، تمام، لحد الصدفة اللي هي قبل بقى الأناناسة الأولى اللي بعدها. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال15 بعد ما كررتي واشتغلتي ال5 سلاسل بتشتغلي غرزة الكلاستر، وتشتغلي سلسلة نص عمود نقفل بيهم السطر. ده كده شكل السطر عندك. زي ما انت شايفة الأناناسة الصدفات قربت من بعض. السطر ال16 بدايته هتشتغلي ارتفاع سلسلتين وعمود بلف. بعد كده هتشتغلي غرزة الصدفة اللي بعدها على طول، يعني هنقفل على الأناناس. تمام. مفيش فرق سلاسل. فوق ال5 سلاسل حشو 5 سلاسل، هيعدوا من فوقيها كده وتشتغلي الصدفة اللي بعدها. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وجوه تالت سلسلة هتشتغلي عمود، سلسلتين عمود، عمود، سلسلتين عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هتسيبي كده وتشتغلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم. تدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود، سلسلتين عمود، عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تروحي ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي جوه تالت سلسلة عمود، سلسلتين عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم تدخلي على تالت سلسلة منهم تشتغلي عمود، سلسلتين عمود. احنا تحت كان عندنا 5 من ال5 سلاسل، بنشتغل على تالت سلسلة من كل واحدة فيهم عمود، سلسلتين عمود، وبعدهم 5 سلاسل. هتروحي كده على تالت سلسلة عمود، سلسلتين عمود. دول كده كانوا آخر 5 سلاسل اللي هما قبل الصدفة. هتشتغلي بعد العمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، وتشتغلي الصدفة. فكده عندنا في الجزء ده، تمام، عندنا 1 2 3 4 5، 5 من العمود، سلسلتين عمود، تمام، وعندنا 1 2 3 4 5 6 من ال5 سلاسل.
بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي قبل الأناناسة بتشتغلي على طول الصدفة اللي بعدها، يعني مفيش فرق سلاسل. هنا بقى بانت معانا عشان احنا في أول السطر كنا شغالين نص الصدفة بس. فكده قفلت معانا، قفلت زي ما انت شايفة كده، تمام. وهنا برضو لما هنكمل بقى هتبان معانا. هتشتغلي بعد كده في الجزء بقى اللي هو برضو هيبقى عبارة عن 5 سلاسل وعمود سلسلتين عمود، فهتشتغلي 5 سلاسل وجوه تالت سلسلة بتشتغلي عمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، تسيبي العمود سلسلتين عمود وتدخلي جوه تالت سلسلة من ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي عمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتدخلي تشتغلي جوه تالت سلسلة عمود وسلسلتين وعمود، 5 سلاسل وتشتغلي الصدفة. فهنا بقى عندنا في الجزء اللي كان فوق الأناناسة الصغيرة اللي تحت عندنا 1 2 3 من العمود سلسلتين عمود، 1 2 3 4 من ال5 سلاسل. لما بقى بتشتغلي الصدفة اللي قبل الأناناسة بتشتغلي على طول الصدفة اللي بعدها، يعني ده كده بداية التكرار، بتدخلي تشتغلي الصدفة اللي بعدها على طول. تمام، يبقوا ورا بعض بالشكل ده الصدفتين. تمام، احنا بقى عندنا بداية التكرار هو ال5 سلاسل، وتشتغلي بقى عمود سلسلتين عمود وبتكرري بنفس الطريقة. تمام، هتكرري كده زي ما انت شايفة الجزء ده سهل وبسيط اهو، هتكرري كده لحد اخر السطر. اخر السطر 16 بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل اللي بعد العمود سلسلتين عمود بنكمل غرزة الكلاستر، فهتشتغلي كده عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعد كده بتشتغلي سلسلة نص عمود على عمود. كده احنا اشتغلنا غرزة كلاستر. تمام، كده السطر ال16 معانا. السطر ال17 بدايته هترتفعي سلسلتين وهتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، تروحي على الصدفة اللي بعدها تشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة كلاستر من 4 أعمدة، يعني اشتغلنا نص الصدفة التاني ونص الصدفة الأول. تمام، فبقى عندنا كده غرزة كلاستر من 4 أعمدة، ده كده بيبقى فوق الصدفتين اللي كانوا ورا بعض. هتشتغلي بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه تالت سلسلة تشتغلي عمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، جوه ال5 سلاسل جوه تالت سلسلة عمود سلسلتين عمود. فاحنا كده بنشتغل جوه تالت سلسلة من كل واحدة من ال5 سلاسل، وبنشتغل عمود سلسلتين عمود وبعدهم 5 سلاسل. هتسيبي كده سلسلتين وتدخلي جوه التالتة تشتغلي عمود سلسلتين عمود، 5 سلاسل، تروحي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي جوه تالت سلسلة عمود سلسلتين عمود، بعدهم 5 سلاسل، جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم جوه تالت سلسلة عمود وسلسلتين وعمود، 1 2 3 4 5، يعني بنشتغل بين كل عمود سلسلتين عمود بنشتغل 5 سلاسل. كده وصلنا لآخر 5 سلاسل، ندخل جوه تالت سلسلة نشتغل عمود وسلسلتين وعمود وبعدهم 5 سلاسل،
تمام. فاحنا هنا في الجزء ده اللي هو ما بين كان الأناناستين عندنا 1 2 3 4 5 6 من العمود سلسلتين عمود. تمام. لما بتوصلي بقى للصدفتين اللي ورا بعض بتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة. هتشتغلي كده عمودين، تاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة جوه ال3 سلاسل بتوع أول صدفات قبلك. كده عندنا 3 لفات على الإبرة. تروحي لل3 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي عمودين، تاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. فكده عندنا ال4 لفات بتوعت الأعمدة واللفة الأساسية هتاخديهم مع بعض كده بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر زي ما انت شايفة كده، اتقفل معانا بالشكل ده. تمام. هتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. وهنا برضو هنشتغل جوه 3 سلسلة من كل واحدة من ال5 سلاسل عمود سلسلتين عمود. 5 سلاسل جوه 3 سلسلة عمود سلسلتين عمود. 1 2 3 4 5 جوه 3 سلسلة عمود سلسلتين عمود. 1 2 3 4 5 جوه 3 سلسلة عمود سلسلتين عمود. 1 2 3 4 5. وهنشتغل دلوقتي غرزة الكلاستر بس نعد هنا في الجزء بقى اللي كان فوق الأناناسة الصغيرة ده. عندنا 1 2 3 4 من العمود سلسلتين عمود. تمام. أما هنا عندنا 1 2 3 4 5 6. بعد كده بقى لما بتقابلك الصدفتين اللي ورا بعض بتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة. جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة الأولى بتشتغلي عمودين، تاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة. وجوه الصدفة اللي بعدها جوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمودين، تاخدي من كل عمود لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. وبعد كده بتاخدي اللفات مع بعض وتبدأي بقى تكرر 5 سلاسل وتشتغلي كده جوه كل واحدة من ال5 سلاسل عمود سلسلتين عمود وبعدهم 5 سلاسل. ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي، وده كده السطر اللي قبل الأخير من المفرش. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. أهم حاجة لما تقابلك الصدفتين اللي ورا بعض بتشتغلي غرزة كلاستر من 4 أعمدة، عمودين جوه أول 3 سلاسل وعمودين جوه الصدفة اللي بعدها جوه ال3 سلاسل. آخر السطر 17 بعد ما كررتي واشتغلتي ال5 سلاسل هنقفل بمنزلقة ومطرح ما قفلنا غرزة الكلاستر تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. تمام. ده كده شكل السطر. احنا دلوقتي هنشتغل آخر سطر في المفرش، هنشتغله بغرز حشو وغرزة الحشو هيبقى عليها بيكو عشان تدي شكل جمالي لنهاية السطر. تمام. أول حاجة هتدخلي كده وتسحبي الخيط وترفعي اللفة لفوق وتشتغلي كده، تاخدي اللفتين مع بعض كده. اشتغلنا جوه ال5 سلاسل غرزة حشو، هتشتغلي تاني غرزة حشو، تالت غرزة حشو، 3 سلاسل وتدخلي كده على الطرفين بتوع غرزة الحشو التالتة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. كده اشتغلنا غرزة بيكو من 3 سلاسل على تالت غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي غرزتين حشو. عندنا هنا السلسلتين بتوع اللي ما بين العمود والعمود هتشتغلي جواهم غرزتين حشو، 1 2. جوه ال5 سلاسل بتشتغلي 5 غرز حشو على التالتة بيكو، 1 2 3 على التالتة بيكو، يعني بتشتغلي 3 سلاسل وتدخلي على الطرفين بتوع غرزة الحشو بالشكل ده. تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة، الدايرة الصغيرة دي اسمها بيكو. بعدها بتشتغلي غرزتين حشو، 1 2 دي الرابعة والخامسة. تمام. اللي أنا هشتغله معاكي ده بيتكرر معاكي في السطر كله. هتشتغلي جوه كل سلسلتين غرزتين حشو، وجوه كل واحدة من ال5 سلاسل بتشتغلي 5 غرز حشو. بتشتغلي في الأول 3 غرز حشو وبتشتغلي البيكو على التالتة بالشكل ده كده، 3 سلاسل وبتقفليهم بمنزلقة وتشتغلي غرزة الحشو الرابعة وغرزة الحشو الخامسة.
هتكرري كده جوه كل سلسلتين بتشتغلي غرزتين حشو، وجوه ال5 سلاسل بتشتغلي 3 غرز حشو على التالتة بيكو، وبعدين بتشتغلي غرزتين يعني بتكمليهم 5، فبيبقى عندك 5 غرز حشو على التالتة بيكو زي ما اشتغلنا كده هنا. تمام، بتكرري هنا، ولما بتوصلي بقى لحد ال5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر بتشتغلي برضو 5 غرز حشو على التالتة بيكو وتتنقلي على طول. فانا هشتغل معاكي، هشتغل الجزء ده لوحدي واوريكي ان انا اتنقلت ازاي عشان ما تشتغليش هنا. تمام، عشان اوريكي برضو بالعين كده. ده كده بيبقى الشكل عندك بعد ما اشتغلنا غرز البيكو. تمام، احنا كده اشتغلنا وصلنا لل5 سلاسل اللي قبل غرزة الكلاستر اللي من 4 أعمدة، اشتغلنا جواها 5 غرز حشو على التالتة بيكو، فبتتنقلي على طول كده تشتغلي 5 غرز حشو، 1 2 3 على التالتة بتشتغلي البيكو كده 4 كده 5، يبقى اشتغلنا 5 غرز حشو على التالتة اشتغلنا بيكو زي ما انت شايفة كده. اشتغلنا غرزة الحشو ال5 وبعدها الأولى على طول، عشان لو اتلخبطتي واشتغلتي على غرزة الكلاستر هيكشكش معاكي. تمام، فانت هتشتغلي بنفس الطريقة كده، والسطر سهل وبسيط وبيدي شكل جميل. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر 5 غرز حشو، بتقصي الخيط وتسيبي حته خيط صغيره كده عشان نقفل بيها، وبتسحبي اللفه. بعد 5 غرزة حشو بتسحبي اللفه بالشكل ده كده، وبتركبي الخيط في ابره التقفيل. بعد ما بتركبي الخيط في ابره التقفيل بتدخلي كده تحت الطرفين بتوع اول غرزة حشو، وتعدي الابره زي ما انت شايفه كده. احنا دخلنا الابره من قدام، وتظبطي الشغل بالطريقة دي، وبعدين بتدخلي ما بين طرفين آخر غرزة حشو. تدخلي بالشكل ده كده وتعدي كده، وترجعي تظبطي الشغل تاني كده عشان يبقى الغرز كلها شبه بعض من فوق. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت غرز الحشو وتقفليه كويس وتقصي الخيط. ده كده بيبقى شكل المفرش بعد ما خلاص زي ما انت شايفة شكله حلو جدا ورقيق. عندنا في النص 4 أناناسات، وعندنا في كل ضلع أناناستين بالشكل الجميل ده. أنا كده خلصت معاكي فيديو المفرش، أتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وإن شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.